السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا معايا هذا الفيديو اليوم جديد، نهار جديد. اليوم البنات غادي نتقاسم معكم بريوش بطريقة سهلة وسريعة، كيجي قطني، كيجي مهوي، رائع البنات، بنكهه ديال البرتقال، كيجي ولا اروع البنات، كيجي مفشفش صراحة، كيجي ولا اروع. غادي ندوزو للطريقة. عندنا 5 الكؤوس ديال الدقيق البنات الخاص بالحلويات، اكيد عندنا معلقه كبيرة ديال خميره الخبز، عندنا معلقه صغيرة ديال الملحة، عندنا 3 المعالق ديال السكر الحلاوة على حسب الذوق، عندنا 3 المعالق ديال الزيت، عندنا معلقه كبيرة ديال الزبدة بطبيعة الحال غادي تكون بدرجة حرارة المطبخ، وعندنا ياغورت طبيعي. في هاد البريوش ما غاديش نديرو البيض، الياغورت غادي يعطي لواحد الهشاشه رائعة البنات. من بعد عندنا قشور ديال برتقالة واحدة غادي نعصرو، عندنا كاس ديال العصير ديال البرتقال، غادي نخلطوه مع كاس ديال الماء ونديرو غادي نحطوه فوق البوطه نخليه يدفى. هذاك العصير ديال الشين والماء هو اللي غادي نجمع به البريوش ديالنا. من بعد غادي ندخل الزبدة والزيت والمكونات اللي حطيت في الدقيق، ندخلو مزيان، وغادي نجمع العجينة ديالي بالماء وعصير ديال البرتقال. العجينة البنات راه كتجي لينه، كتلصق في اليدين، كتعذب شوية، لا كتلصق في اليدين غادي تعذبنا شوية، ولكن معليش الا عندكم ماكينة عجنوا في الماكينة احسن. غنبقى معاها هكا وانا كنطلع فيها وكنهبط باش يدخل فيها الهواء وتجينا واحد العجينة يا سلام البنات. صراحة ريحه ديال البرتقال كتطلع منها والله العظيم الا كتجي رائعة. صافي البنات نبقى هكا معاها وانا كنفزق يديا في الماء وكنعجن بها. صافي دابا غادي ندهن يديا بشوية ديال الزيت باش ما تلصقليش في اليدين. غادي نجمع العجينة ديالي ونخليها ترتاح حتى يضاعف الحجم ديالها. ندير عليها البلاستيكه ونخليها في شي بلاصة تكون شوية دافيه ونخليها ترتاح. من بعد ما تخمرت لينا العجينة وضاعف الحجم ديالها، غادي ندهن يديا بشوية ديال الزيت باش ما تلصقليش في اليدين. وغا كان عندي انا شكلاط اللي كندير به كرواسه، غادي نعمرها بالشكلاط. انا نصو درتو بالشكلاط ونصو درتو عادي، وانا نكور فيها كما كنكورو المسمن. الحجم البنات ديروه كيما بغيتو، عينكم ميزانكم، ولكن كيجيو هاد البريوش الا كان الحجم ديالو شوية كبير كيجي مزيون، كيجي شكل ديالو زويون صراحة. صافي وانا كنكور فيهم البنات، غنبقى هكا حتى نكمل الكمية ديالي كاملة. كيجي واحد البريوشه البنات رائعة البنات، غير جربوه وردوا عليا، ما غاديش يخطاكم من الدار، وسهل التحضير صراحة، في ساعة كيتحضر. خديت شوية ديال اللوز effilé، درت عليه شوية ديال السكر للتزيين البنات، كيعطينا واحد اللمعة واحد تحميره خطيرة البريوش. من بعد البنات دهنت اصفر ديال البيض وشوية ديال الحليب. الفران البنات راني ما سخنتوش، خليته هكاك بارد حتى دخلت البريوش ديالي عاد شعلت عليه ونقصت عليه النار بشوية باش يطيب لينا ويتحمر لينا حتى خدا لينا هاد اللون. شوف واحد اللون واحد اللمعة البنات ديال هذاك السكر اللي حطينا عليه. من بعد البنات دهنت بشوية ديال مربى ديال المشماش ودردت عليه شوية ديال السكر glacé. كان عندي شوية الشكلاط الدراري البنات اصلا خليو غير هكاك simple، كيجي مزيون، كيجي رائع البنات، كيجي هماوي شكلا ومذاق ولا اروع. غير جربوها البنات، راه كيجي مهوي من الداخل، كيجي فيه واحد الريحة ديال البرتقال عجيبة البنات. ما تنساونيش البنات من ال partage و les likes والاشتراك في قناتي. تهلاو في رؤوسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله الى حيانا الله. بسلامه عليكم.